السلام عليكم. هاد الفيديو غنشوفو كيفاش اجوتيو ان موديل اللي كريناه لا باز دوني ديالنا. المره اللي فاتت شفنا ملي كنديرو اد ميغراسيون و اوبديت ميغريشن، كريات لينا اون باز دو دوني اللي فيها تكريات لينا دي تابل كوم ASP.NET Roles, رولز يوزر كليمز اكسيتيرا. هاد لي طابل منين جاونا قلنا هادو هما لي طابل اللي كرياهم ASP.NET في الطون ديال الكرياسيون ديال البروجي، حيت قلنا ليه كري لنا ان سيستيم دوطونتيفيكاسيون. علاش هاد لي موديل تكوبيو ولا تكريو في لا طابل، و لي موديل اللي كرينا حنايا باغ اكزومبل ليفر و كليون ما كاينينش في الباز دوني. كيفاش كيعرف اونتيتي فريمورك اش من موديل بغيت نديرو في باغ اكزومبل في لا باز دو دوني ديالنا؟ هذا سامبلومون كاين هنا غندخلو الايدونتيتي موديل. هاد الايدونتيتي موديل فيها دو كلاس، وحده ابليكيشن يوزر، هادي سامبلومون عندها علاقه بسيستم دوطونتيفيكاسيون ما هضرش عليها دابا، و ابليكيشن دي بي كونتكست. قلنا كيما قلنا ابليكاسيون دي بي كونتكست هو البورتاي على لا باز دو دوني ديالنا، يعني اي حاجه اي ابليكاسيون اي حاجه كنديروها على باز دو دوني كنديروها بالابليكاسيون دي بي كونتكست. فقدر تقولوا هذه هي اللي كتمثل لا باز دو دوني في اون ابليكاسيون ASP.NET باغ اكزومبل ASP.NET MVC. هنا هاد لابليكاسيون دي بي كونتكست كتهيريتي من ايدونتيتي دي بي كونتكست. علاش كتهيريتي من ايدونتيتي دي بي كونتكست؟ هاد ايدونتيتي دي بي كونتكست هي بحال قلتي اون ابليكاسيون دي بي كونتكست، يعني اون بورتاي على باز دوني فيه لي كلاس لي موديل ديال اليوتيليزاتور بري سبيسيفيين في داخلين فيه ديريكتومون، يعني هو كيعرفهم هادشي يزادهم لا باز دو دوني. الا بغيتي تزيد دي موديل من عندك خاصك ديرهم هنايا، تدخلهم هنا كوم دي بروبريتي لي دو تيب دي بي 7. يعني قلنا دي بروبريتي يعني غنديرو بروب تو تيب دي بي 7 دي بي 7. هاد دي بي 7 بحال قلتي اون ليست. دي بي 7 هي اللي كتمثل اون طابل في لا باز دو دوني، يعني بوغ شاك طابل عندنا بغينا نزيدوها في لا باز دو دوني خاص تكون عندها واحد دي بي 7 هنايا. في الاخر هاد دي بي 7 خصنا نعطيوها لو تيب ديالهم، كنعطيوها باغ اكزومبل دو تيب ليفر افيك اس ديريكتومون، يعني اوتوماتيكمون كيمشي هويا كيكري اون طابل سميتها ليفر. هاد لا طابل ليفر كيديرها على حساب كيموديليها على حساب لو موديل ليفر. يعني ملي غندير ان ميغراسيون، ملي غنجوتي اون ميغراسيون لا بروشين فوا، غي اوتوماتيكمون غيمشي يشوف، غيقلب في الابليكاسيون دي بي كونتكست، غيمشي يشوف ايدونتيتي دي بي كونتكست، غيلقى لي موديل ديال سيستم دوطونتيفيكاسيون هادو كاينين، وملي غيشوف هنايا غيلقى دي بي 7 ليفر، غيقول خاص يكون اون طابل ليفر في لا باز دوني. ولكن ما يلقاهاش، اذا غيقول خاص يمشي نكريها، غيمشي يكريها، غيمشي يقلب في الموديل ليفر، غيقول هذا كاينه فيها انت اي دي سترينغ تيتر انت باج. باغ ديفو كيشوف هاد اي دي كيعرفو هو البريماري كي. بون نشوفو كيفاش نسبيسيفيو من بعد، لكن دابا كيشوفوا اي دي كيقول بريماري كي، كيرجعو ايدونتيتي كيخدم به، هو كيخدم به. قلنا كل بور شاك عليا بور شاك طابل ولا بور شاك موديل خاصو يكون ان دي بي 7. ماشي ضروري بور شاك، خاص غير ضروري بور شاك موديل اللي خاصو يكون بلا باز دو دوني. باغ اكزومبل كاين دي موديل اللي مخصهمش يكونوا في لا باز دو دوني، ماشي ضروري نديرهم هاد دي بي 7 هنايا. قلنا هو خاصو كيعرف اش من طابل خاصها تكون اش من موديل خاصو يكون عنده، لا طابل ديالو في لا باز دو دوني بهاد دي بي 7. دونك زدنا ان دي بي 7 ليفر، غنزيدو ان اوتر دي بي 7 اللي هو دو تيب كليون. هاد كليون قال زيدتو انا باس، يعني كيفهمو هوايا لا طابل كيديرها افيك اس، يعني هاد السميه هادي هي سميت لا طابل نورمال اللي غيمشي كريا غيديرها سميت لا طابل ليفر. تاني حاجه يمكن ليكم تفصلوا هاد لا كلاس، حيت كاين هنا هاد الفيشي سي اس فيه دو كلاس، وحده ابليكاسيون يوزر وحده ابليكاسيون دي بي كونتكست. تقدر كاع الا بغيتي تفرقهم، هاد تمشي تحط تكري ان اوتر دوسي
اللي سميتو ابليكاسيون دي بي كونتكست عندنا في موديل نيت، وتكوبي لي هاد لا كلاس. انا عندي ان لوجيسيال اللي سميتو ريشاربر، سامبلومون كنكليكي عليه الت اونتري كيعطيني واحد المنيو ديال لي زوبسيون. باغ اكزومبل موف تو كيكري ليا لو فيشي application dbcontext.cs وكي ديبلاسي هاد لا كلاس افيك لي نيم سبيس ديالها. غنمشيو ايدونتيتي موديل. بون كلشي غيبقى خدام، راه بحال ما حتى حاجه ما بدلنا، راه غير بدلنا غير تقدر تقول لو ستيل باش لا تفرقت كلشي، ما في الكود راه حتى حاجه ما تبدلات. دابا يمكن لينا نخدمو على هاد ابليكاسيون دي بي كونتكست بوحدها. قلنا لو ليفر كليون نورمالمون ملي غندير واحد الميغراسيون، غندير نقول ليه اد ميغراسيون باغ اكزومبل تاع سميه، غيكري ليا غيكالكولي ليا الشونجمون، غيقول ما كاينش ليفر كليون، غيكري اون طابل دو تيب ليفر كليون ابارتير دو ليك موديل. غنمشيو نجربو اد ميغراسيون سميه، نقدر نقول ليها طابل. خاص السميه تكون قلنا خاص تكون كتشرح لا ميغراسيون اش كدير. غنقول ليه طابل كليون ليفر ولا اي ليفر ولا طابل كليون طابل ليفر. باش غنفرق هاد الخطرات تكون شي مفهوم. دابا غيكالكولي ليا غيكري ليا ان ميغراسيون هنايا اون دوزيام ميغراسيون. كما قلنا واخا كيدير لا ميغراسيون ما كيبدل والو على باز دو دوني، تنقول ليه ابديت داتابيس. هو لا ميغراسيون كملها. كاينين نشوفوها دابا. عندنا دي بي او كليون، دي بي او ليفر، ايدي تيتر باج، ايدي نون برينون. كما قلنا دابا هادشي راه ماشي زادت لا طابل مكاينش نبدلوها، غنشوفو من وراها كيفاش نكريو ان شونجمون لهاد لا طابل ونابليكيو الشونجمون لهاد الموديل ونابليكيو الشونجمون على لا طابل. يعني هذيك ماشي ضروري ملي كتكري لا طابل متبقاش تبدلش الموديل. بون دابا باش نابليكيو الموديفيكاسيون غنقول ليه ابديت داتابيس. نمشيو للسيرفر اوبجيكت اكسبلورر، ناكتواليزيو طابل ديريكت ريفريش. يبان لينا لي طابل جداد اللي هما دي بي او كليو و دي بي او ليفر. الا بغيتو تشوفو شنو فيهم، كولون كليون عندنا ايدي نو برينون والايدي راه هو بريماري كي. لي سترينغ نرجعهم ان فارشار ماكس. ليفر عندو ايدي تيتر باج نو ايدي تيتر باج انت تيتر ان فارشار ماكس ايدي بيكا. بون خرجوا من هاد سميتو هاد السكريبت هاد الميغراسيون. دابا قلنا ماشي ضروري ملي نكريو اون ميغراسيون تكريها لا طابل و تكريها لا طابل في الباز دوني، ماشي ضروري ما خصهاش تبدل. يعني يمكن لنا نبدلوها، ما نبدلهاش ديريكتومون ولكن غنكري اون نوفل موديل ان نوفو موديل. هاد الموديل اش كيدير كما قلنا حنا اون ابليكاسيون ديالنا ديال لوكاسيون ديال لي ليفر، يعني كتكون خدامه في البيبليوتيك. خاص ضروري ان بلون، يعني كل واحد ماشي ضروري كل واحد عنده نفس لانسكريبسيون. قدر واحد تقدر البلون ا لو بلون بي لو بلون سي. غنشوفو شنو الفرق ما بين هاد لي بلون. انا دابا قلت لي بلون نقدر نبدل ليه سميه الان سميه لي بانت ليا احسن هي بلون. قلنا لو بلون عندو كيما ديما ان انت اي دي. ثاني حاجه عنده لو نون ديال لي بلون ان سترينغ نو. ثاني حاجه ان فلوت بري انويل بروب. ثالث حاجه دوري دو لا لوكاسيون، يعني كل بلون عنده مثلا اون دوري
شحال ليفغ يمكن ليه يبقى عند شحال يمكن ليه يتلوى من نهار. يعني باغ اكزومبل البلون العادي يقدر يقول ليه عندك 5 ايام، يقدر واحد كيخلص كتر في العام يقدر عنده الحق عنده 10 ايام كاع. بوبليك انت durée location durée location propre int location semaine max. هاد لوكاسيون سيمين ماكس هي بحال قلتي شحال من ليفر عنده الحق يلويه في لا سيمين. باغ اكزومبل واحد في لو بلون ديالو عنده الحق عنده في لا سيمين عنده الحق يدير لا لوكاسيون ديال 3 ليفر. واحد كيخلص باغ اكزومبل الدوبل ديالو عنده الحق يدير لا لوكاسيون ديال 6 ليفر باغ سيمين، وعنده ديغي دو لوكاسيون كثر منه بحال هكاك. نشوفوا لي بلون ديالنا غنقادوهم كيما بغينا. دابا غنكريو غير الموديل. دابا ملي كرينا الموديل نمشيو لابليكاسيون دي بي كونتكست. قلنا خصو يكون عنده هذا الموديل، خصو يكون في لا باز دو دوني بروب دي بي 7. هنا نبدل لك ان بلون وهنا بلون افيك اس. دابا ملي غنمشي للباكيج ماناجر هنا كنقول لي اد ميغراسيون تابل بلون. Et créer la migration, là, créer, là, ajouter les plans. Bon, نمشيو لهذا قلنا لو بلون اي دي كنرجعو بريماري كي ابليكي لا ميغراسيون. قلنا هو باغ ديفو كيشوف ايدي كيعرفها اون كلي بريمير. دابا بغينا نديرو لي ريلاسيون ما بين لي طابل. باغ اكزومبل ان كليون عنده ان بلون، ندخلو ان كليون قلنا عنده ان بلون يعني اون ريلاسيون كليون البلون. يعني ان بلون عنده بليزيور كليون، ان كليون عنده ان سول بلون. يعني خاصو الكليون يكون عنده ان فورين كي ديال اللي ليه لان بلون. سامبلومون كنديروها بدو شوز. اول حاجه كنديرو اون بروبريتي دو نافيغاسيون. هاد البروبريتي دو نافيغاسيون كتكون هي ليس نو ماشي ليس، كتكون هي هي الموديل ديال هذاك البروبريتي. باغ اكزومبل النافيغاسيون هو خصو ينافيغي البلون، يعني خصو يكون عنده واحد البلون هنايا بلون. ثاني حاجه خصو يكون عنده ان فورين كي يعني بروب انت كنديروه الفورين كي كنقول لك بلون اي دي. كيفهموا الراس هو كيبان لي هنا بلون اي دي كيعرفوا بانه هذا راه كلي اترونجير كتليه لا طابل اللي هي بلون. يعني غيمشي للموديل بلون يعرفوا خصو يكون ان كلي اترونجير. نقدروا هنايا نديرو اون بروبريتي دو نافيغاسيون اخرى اللي هي بروب اون ليست دو كليون. يمكننا بيناتهم نبداو. علاش كنديرو بحال هكا؟ قلنا اونشيتي فريمورك كتعطينا لاكسي لي لين ديال لي طابل كترجعهم دي اوبجي دي زوبجي. يعني من الكليون نقدروا ندير لي كليون بوين بلون نمشيو للبلون ديالو. هادي هي هادشي كنقول لها بروبريتي دو نافيغاسيون. هادي ما تكونش في لا طابل، هادي كتخدم بها اونشيتي فريمورك. هادي هي اللي غتكون في لا طابل اللي هي الفورين كي، وهادي حتى هي ما غتكونش في لا طابل حيت بروبريتي دو نافيغاسيون. قلنا ريلاسيون ان بليزيور نشوفو كيفاش غيتريتيها اونشيتي فريمورك. تزاد البلون تزاد الكليون. دابا بدلنا في لو بلون او كليون اون ميم طون. قلنا هذا هو الشونجمون. غنمشيو اد ميغراسيون. شوفو الميغراسيون اش غدير لينا. بلون بلون كليون اف كا بلون كليون. يعني ان فورين كي ما بين لو بلون او الكليون. شوفوا
اش كي دار، قال لك زاد واحد اون كولون دو تيب بلون اي دي، وهاد البلون اي دي راه هو فورين كي، ها هو هاد فورين كي كي ليه كي ريفيرونسي كليون بلون اي دي كي ريفيرونسي لا تابل كليون و لا كولوم اي. هاد الداون من العكس بلون اي دي اندكس. دابا غنمشيو نابليكيو هادي ونشوفو في اس كيو ال سيرفر كيفاش دارها. ابديت داتابيس، نمشيو اس كيو ال سيرفر اكسبلورر، اكتواليزيو لا باز لا تابل. لو غالاسيون عندنا بين لي بلون والكليون. بلون قلنا ليه فيه نون بري دوري لوكاسيون، لوكاسيون بار سيمين، مكاينش كاع ديك لا ليست دابا مكايناش. نمشيو للكليون، لي كولوم ديالو هاهي نون برينون بلون ايدي، وهاد بلون ايدي راه فورين كي كتليه لو بلون، ومكاينش كاع ديك لي بروبريتي دو نافيغاسيون مكاينينش هنايا كيعرفهم. واش دي فريمورك راه ديريكتومون راه دي بروبريتي دو نافيغاسيون كيعاونوك ما بين تنافيغي ما بين اون لين لوحده اخرى اللي بيناتهم اون غولاسيون اترونجير. كما قلنا ملي كتخيو ان موديل بغيتو تزيدوه لونشتي فريمورك كدير ليه ان دي بي 7 دي بي 7 جاتو سيتر، وكتمشي باكاج ماناجر كونسول، كاين في تولز نوغات باكاج ماناجر كونسول، كتقول ليه اد ميغراسيون، كتعطيه ان نون اللي هو سينيفيكاتيف اللي كتعرف بقى عاقل اش كيبان لك لو نون، كتفهم هذيك الميغراسيون اش دارت. كتقول ليه ملي كتزاد لا ميغراسيون كتعطيه ابديت داتابيس كي ابليكي هذاك السكريبت اس كيو ال اللي كيشونجي لا باز دوني. بغيتي تبدل شي حاجه في الموديل كتمشي سامبلومون الموديل كتبدل اشنو بغيتي، كتزيد بروبريتي، تسيبريمي بروبريتي، تموديفي بروبريتي. باكاج ماناجر كونسول اد ميغراسيون نون سينيفيكاتيف ابديت داتابيس.